السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ هاني الامور كلشي هو هذاك. نتمنى يا ربي نلقاكم على خير وبخير. معكم فيديو جديد مع اختكم جميلة شراح ملح. المهم اختي اليوم غادي نوجد معاك الرز على ال système ديال باهيه، وهو كيشبه الباهيه. المهم انت معانا اختي. المهم اختي حنا شعلنا على المقله، شعلنا عليها. انت اختي غادي نديرو الزيت البيضاء. البنات راني ما وجهي عندي شوية عيان، ما شكيت عليكم البنات السنان. المهم البنات راه درنا هنايا الزيت وغادي نديرو الروز. عندي واحد 3 ديال الروز درتها. المهم اختي غادي نديرو هاد الروز الزيت يتشحر. البنات الكلامار راني سلقتو البنات، سلقتو قطعتو. المهم ها هو باش كيجي مزيان طايب مزيان. هذا شوية قاصح هذا الكلامار، داكشي علاش داك الصغيرة البنات ماشي الكبير، فهمتوا؟ هذاك الشيء علاش درت سلقتو. ها انتم البنات راني سلقتو كنوريكم، راني سلقتو البنات راه صغير، هذاك الشيء علاش سلقتو. ها هو سلقتو باش يجي مزيان، باش يجي طايب مزيان. نقصو البوطه باش ما يتحرقلناش الروز. المهم اختي ها هو راه حمصناه. هانتوما شوفوا البنات، تخليوش يتحرق، قابلوه. المهم البنات دابا غادي نزيدو خيزو الجعده، خيزو ها هو، فلفله، فرو البنات. دابا البنات غنشحرو شي، غنزيدو الكلامار حتى هو غنحطوه. البنات الثومه والقزبر عندي مطحونين، دايرهم مربعات ودايرهم في فريكو. البنات غير جربوها راه غتعجبكم. المهم البنات غنشحرو هادشي هذا، غنديرو العطريه ديالنا، غنديرو كركم خرقوم، كاينكم ميزانكم البنات في العطريه، كل واحد شنو كاين اللي كتعجبو العطريه بزاف، كاين اللي لا. سكينجبير انا درت معلقه كبيرة، يعني غير نص معلقه. الابزار، البنات غندير شوية الكمون، شوية الكمون، الملحة، ملح البنات غندير غير شوية حيت غندير البنه ديال الكنور ديال الحوت. المهم هادي البنات على صافي. شنو غنديروا البنات؟ غادي نصفيو هذاك الماء اللي سلقنا فيه الكلامار، اللي سلقنا فيه الكلامار البنات، هو باش غادي نمرقوه البنات. هو باش غادي نمرقو الروز ديالنا. المهم البنات دابا غادي بسم الله. غادي نديرو فلفله، اللي كتعجبو الفلفله الحارة يديرها. غنديرو ورقة سيدنا موسى، الحامض، دابا البنات غنديرو البنه ديال الحوت، كنور ديال الحوت. المهم البنات راه انا زدت شوية ديال المرقه، ها هي البنات. دابا البنات غادي نزيدها نزوقها شوية ديال الكروفيت، ها هي. ها انتم اليوم البنات هذا هو العشاء ديالنا. المهم شاركتو معاكم البنات. المهم الله يجازيكم بالخير البنات، عاونوني بال like، الله يعطيكم ما كتمناو، بارطاجيو مع اللي عزاز عليكم، مع خوتكم، مع احبابكم، الله يخلي لكم عزاز عليكم البنات. اختكم جميلة راه عيانه شوية، السنان ما شكيت عليكم البنات، وداك الشيء علاش ما وريتكمش وجهي، ما فيه ما يتشاف. المهم البنات انتم معايا الحبيبات ديالي، الله يخلي لكم العزيز عليكم، الله يعطيكم ما كتمناو البنات. المهم هذا هو اللي شاركت معكم اليوم ان شاء الله البنات. مرة كنحط لكم بعض المرات بحال دابا فمي عيان عليا، واخا تشوفوني كنهضر بزاف، قلت راه نوض نشارك مع خوتي هاد الباهيه، هي ماشي باهيه deuxième ديال المهم هي كما جات قبلوا عليها، واخا هكاك راه كتجي بنينه. المهم الله يسهل عليكم البنات، والله يعطيكم ما كتمناو، الله يخليكم اللي عزيز عليكم. المهم غتوجد البنات نوريكم كيفاش الشكل ديالها البنات. المهم ها هي البنات راها وجدات، شوفوا ما شاء الله كيفاش جات. المهم يا اختي ها الطاعيه ديالنا كيفاش جات. المهم البنات بالصحة والراحة، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. بسم الله. ها هي البنات، حيدو الحار، كاين اللي كيبغي الحار كاين اللي ما كيبغيش. المهم البنات جربوها على حسابي. المهم هانتوما البنات بالصحة والراحة، غير جربوها البنات راه كيجي مزيون تبارك الله ما شاء الله. المهم البنات هذا هو العشاء ديالنا. المهم اختكم جميلة، عاونوها باللايكات الله يجازيكم بالخير، وشي commentaire زوين الله يسهل عليكم والله يعطيكم ما كتمنوا البنات بالصحة والراحة. فيديو جاي ان شاء الله.